नंबर है 45 नाम है जाबिर अहमद वल्द साबिर अहमद। जाबिर अहमद साबिर अहमद। जिस तरह अपना तारुफ कराया है इस तरह रिवायत क़िरात का तारुफ करा देना मुनासिब समझता हूँ। أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي من طريق أبي الحسن الهاشمي عن أبي محمد عبيد بن الصباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح. ما شاء الله. وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي. أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. صدق الله العظيم. ما شاء الله. قرأ بها الشاطبي على النفذي
وقرأ على ابن غلام الفرس، وقرأ بها على أبي داود سليمان بن نجاح، وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون، وقرأ بها على أبي الحسن الهاشمي، وقرأ على الوشناني، وقرأ بها على أبي محمد عبيد بن الصباح، وقرأ على حفص، وقرأ على إمام الكوفة عاصم رحمه الله تعالى.